السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا بخير. انا الحمد لله رجعت لكم اليوم فيديو جديده معمره روتين وحيويه وشطاره وقفازه. كما راكم تشوفوا حبيباتي، اليوم دخلتكم الى للصاله تاعي. مرحبا بكم هنا. ديسيديت اليوم ان شاء الله، بما انه ما زلنا متواصلين في سلسله تحضيرات رمضان الكريم ان شاء الله. اليوم جاء دور الصلاة. كما راكم تشوفوا، قلت ندير لها تنظيف عميق. عندي مدة شوية ما درت لهاش تنظيف عميق بهذا الشكل. اليوم ان شاء الله ديسيديت انه جاء وقتها، على خاطر الشهر هذا في رمضان ان شاء الله رايحين نفطروا فيها. خاطر ما نفطرش فيها رمضانات اللي فاتوا. بس على رمضان ان شاء الله ديسيديت نفطر فيها. كيما قلت لكم هنا بديت، نحيت لي كوفر بانكات، نحيت لي كاش ريدو. كيما راكم تشوفوا، الزرابه كيف رايحه نخرجهم. هنا شويه النهار كان المره الاولى كانت شمس، ومن بعد كي بديت جويه ال11 ل12 ديك غيمت الحاله خلاه وسحبت خلاه. لذلك ما قدرتش نخرج كلش. كيما هذه الزربيه الكبيره، كنت بروسيتها برك بالبروسه هذيك، وحطيتها فوق البانكيت. كنت ناويه اني نخرجها لتشمس، بس كيما قلت لكم سحبت الدنيا خلاه. لذلك خليتها، قلت نهار واحد اخر ونخرجها. كيف الزربيه الاخرى هي خرجتها كانت خفيفه، تسمى نقدر نخرجها. هنا جيت للبونكات هادو، ما نحيت لهم لي كوفر بونكات، ديتهم كل يتغسلوا، غسلت كلش ما خليت حتى حاجه، حتى لي ناب صغار كلش غسلت به. قلت كي نرجع ما ترجع حتى حاجه فيها غبره ولا حاجه، يرجع كلش نظيف. كيما راكم تشوفوا زدت كيف نحيت لهم حتى هم الغبره. هنا باليت بالباليه حشاكم البنات اعزكم الله. كيما راكم تشوفوا بنتي صغيره زعما راهي تعاون فيا، دارت حاله لقيت رايها في الماء، فرحتي واش نقول لكم يا البنات. المهم هنا نرجع للفيديو تاعنا. كيما قلت لكم هنا فرحتها مليح به. رحت نحيت الغبرة كيف عقبت عليها كامل، نحيت لها الغبرة، البلايص اللي فيه من الغبرة والحوايج نحيت كلش. هنا كانت الماشينة كملت غسلت لي القش، خرجتهم يتنشروا. وجيت للطاقة هذه عندي فيها زوز تيق الصالة تاعي. هذه طاقة تخرج تسمى تطل على البرة هكا، والطاقة الأخرى تطل على تما في لاكور تاعنا. ما قدرش نصب فيها الماء، لذلك كنت مسحتها برك، بقيت نمسح فيها حتى تتنحت لها الغبره. وهذه الطاقه هذه هي اللي تغبر اكثر من الطاقه الاخرى تسمى. لذلك هذه غسلتها كيما هك بالماء. شوفوا الحاله اللي خرجت منها. صراحه درت لها صاله تنظيف عميق قبل ما يدخل الشتاء. ودركا هذا هو الوقت اللي زدت قلت نعاود فيه تنظيف. كما راكم تشوفوا كنت مغبره ياسر. كما قلت لكم هذه هي الطاقه اللي تغبر خلاه، والعكس في الصيف الاخرى الطاقه الاخرى هي اللي تغبر. وعلاه؟ على خاطر عندي الحمام يجيو يبنيو فيها شغل لكم عندها لكم، يجيو فيها هي ويبنيو شغل يديروا فيها عش. الطاقه هذيك ديما نلقاهم تما. قلت لكم واحدة تسمى تغبر في الصيف والأخرى تغبر في الشتاء. وجات هنا اللقطة الحاسمة لأي واحدة تشتاها، هي صبان الماء. هنا صبيت الماء ولومو جافيل. لازم جافيل، قلت لكم ديما نخدم به، هو أكتر حاجة. وحكيت الدنيا، حكيتها سوا خليتها ترنخت مليح. ومن بعد جبتها بالفروتوار، ومن بعد زدت درت لها شغل بما نضيف وخرجته. تسمى ما صورتش معاكم كلش يا البنات، على خاطر شويه الفيديو يجي طويل. وقلت لكم وسي ما نقدرش نصور ما كلش، على خاطر بنتي صغيره معايا اول حاجه، وتاني حاجه يدي تصوير يدي وقت كبير، خاصه بما انه احنا المبتدئات في هذا المجال. يجينا شوية صعيب. كيما قلت لكم هنا زدت صبيت فيها ماء نظيف وخرجت الماء. لا هنا ما صبيتش الماء، خرجت برك الماء اللي بلومو، خرجته حتى هو بالفروتوار. ومن بعد زدت صبيت فيها الماء. احكيوا لي البنات نتوما واش درتوا مع التسييقات مع تحضيرات تاع رمضان. اللي ما بداتش نقولها غير تبدا، ما بقاش وقت، هذاك هو باه تخليو حتى نتوما وقت لرواحكم شويه، واحد يتهلا في روحه يدير شويه عنايه بالجسم، يرتاح يروبوزي حتى يومين ولا ثلاثة قبل رمضان. الإنسان لازم شوية يخلي وقت لنفسه.
وهنا كيف جيت للباب تاع الدخله هدايا، قلت حتى هو لقيته شويه داير ملعبز كيما نقولوا، حتى هو مسحته مليح و... ونشفته حتى هو. قلت به نتهنى شغل من الدخله هذه تاع الدار، نتهنى منها. مازالوا غير الفايونس تاع الدخله وتاع الكولوار مازلت ما غسلتهمش حتى هما، ندير لهم نهار باذن الله ونزيد نغسلهم. هنا لقيت الباسوسي تاع الباب مداير خامج، حكيته حتى هو بالماء ولومو. وهذه البورت شوسير حاشاكم حتى هي لقيتها شويه داخله في بعضها، كنت فرزتها كما قلت لكم به نتهنى من الكوتي هذا كامل تاع الدخله اللي تحت الصاله، نتهنى منه يكون مفروز ونظيف كما راكم تشوفوا. بعد ما نظفتها مليح ونحيت لها هذه هي الغبره، فرزت منها الحوايج اللي ما نحتاجهمش طيشتهم. اليامات هذه البنات اني غير نطيش وسكتوا عليا بقى. كيما راكم تشوفوا هنا نعتها لكم بعد ما كنت جبتها بالماء، دركا نديروا لها تعقيبه بالنشافه كيما تعرفوا به ما تقعدش هذيك الخطوط وما تقعدش الشهوبيه تاع ليزيز، به تنضاف ضربه واحده هكا. شوفوا كيف هي قاعده تلمع، الله يبارك ما شاء الله. قلت لكم نعقبوا عليها بالنشافه. وهنا كنت ديجا لقيت الحوايج تاعي شاحوا ورحت دخلتهم، ما فرشتهاش ما نكذبش عليكم، ما فرشتهاش في نفس النهار، خليتها الغدوه هذيك به فرشتها على خاطر الكوفر بونكات والمخاد ما نشفوش في نفس النهار كشغل. هيا خليتهم، قلت خلي يشيخوا في عقلهم، والغدوه هذيك نديرها نفرشها نورمال، مش تسمى مازلنا ندركم مش نقعدوا فيها ولا حاجه. ها هي نعتها لكم، هذه اول مره ندير لكم فيها جوله في الصاله تاعي. هذا اليوم الثاني نوض الصباح طول قلت روح نفرشها، حليت لها طاقه شويه، لقيت مازال فيها هكا شغل ريحه الميديتي هكا كما تعرفوا كي صبيت الماء واحد وليت حليت لها طاقه ضربه فيها الشمس. قلت خلي به تزيد تروح خلاه تشيح خلاه شغل به تروح هذيك الريحه تاع الماء كما حنبالكم شوش تقيس الماء بالواحد تقعد واحد الريحه هكا تاع اللوح هذيك. وهنا البنات كنت فرشت هذه الزربيه اللي كانت في الشمبره الاخرى انت عارفاها نورمالمون، كنت فرشتها في الصاله وهزيت هذيك البيضه الكبيره على خاطر خفت بما انه قلت رايحين نفطروا فيها في رمضان وكلش وبنتي صغيره خفت تطاشه ولا حاجه. وهذا هو كان الديكور تاعها تاع الصاله، درت فيها لمسه رمضانيه، حطيت دوكا لي جوتي تاع رمضان كريم، درت تزيين خفيف فقط يعني ما عنديش ديكور كبير ولا حوايج. ان شاء الله مع الوقت نزيد نشري حوايج ونعمرها اكتر اذا كتب ربي. شوفوا هذه نخليكم دركا تستمتعوا بالمشاهده. شوفوا لي كيفاه نضافت ما شاء الله، طلعت والله صح طلعت وبين وجهها كما يقولوا ما شاء الله. كما قلت لكم البنات اللي ما بداتش تنظف غير هذاك هو الوقت، يلا تشمر على درعاها وهذاك هو. وهنا البنات نعطيلكم هذه البلاصه اللي رايحه نحط فيها، نجيب الطابله تاع الكوزينه برك نحطها هنا ونفطروا فيها ان شاء الله في رمضان باذن الله. هذوما تزيينات كنت درتهم من قبل، وهذه هابي بيرثداي تاع بنتي من العيد ميلاد ما نحيتهاش صراحه، كون نجي نحاها تتقشر الصبغه وخفت من الزوج يفيق بيا ايا خليتها وفرات. اذا عندكم كشما حاجه طريقه ولا حاجه نغطي بها هذيك شغل القشور اللي تتنحى اعطوني طريقه انقذوني. وهذه هي، والى هنا حبيباتي نقول لكم وصلنا الى نهايه الفيديو، ان شاء الله في فيديو لاحق، مع السلامه، مشاهده ممتعه.